السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم كلها 5 اليوم جيت لكم بهاد المشتريات للمطبخ. حبيت نشارك معكم المشتريات ديالي اللي شريت للمطبخ. كما كتشوفوا هنايا عندنا هاد الانيه اللي كنحطوا فيها المعالق او المغارف او لا، يعني كل واحد شنو كيحط فيها. فخديتهم بجوج ب 25 درهم، يعني ب 13 درهم للوحده. بجوجهم خديتهم ب 25 درهم، فهما يعني من نوعيه جيده وما كيتصداوش وزوينين بزاف. يمكن نحطوا فيهم معالق، المغارف، فراشط كل واحد شنو كيحط فيهم. فكما كتشوفوا قلت لكم بجوج خديتهم ب 25 درهم وراهم زوينين زوينين بزاف. البنات ما كيتصداوش، ماشي بحال هذوك ديال 5 دراهم شي وحدين كيتصداو. فندوزو هنا مباشره لهاد الكوكوت العجيبه، كوكوت اكسبريس. فراها زوينه زوينه البنات، يعني زوينه شكلا وزوينه حتى مضمونا. فهي كطيب بسرعه وما كتحرق ليناش الماكله. ومن فوق هذا الشيء فالحله كما كتشوفوا الحله والسده ديالها سهله جدا، كدوري كتحل كدوري كتسد، رائعه جدا جدا. فغادي نخص لكم واحد الفيديو خاص على هذا الكوكوت ان شاء الله بطبيعه الحال. الى بغيتو خليوها لي في الكومونتير في الكومونتير اسفل الفيديو، باش ان شاء الله ندير لكم حلقه او لا فيديو خاص على هذا الكوكوت هذه. فهي زوينه زوينه بزاف. بالنسبه للصفاره ديالها فهي كتبقى لاصقه فيها، كدورها كتحل كتنفس، يعني تخرج البخار وكدورها للجهه الاخرى الا بغيتيها طيب لك. بالنسبه اليدين ديالها كما كتشوفوا حتى هما عمليين زوينين بزاف. وقلت لكم من الداخل ديالها فهي من الجرانيت، ومن برا كما كتشوفوا فهي من اينوكس. بالنسبه للسميه ديالها فهي بونومي. يعني الثمن ديالها، بالنسبه للثمن فانا خديتها ب 600 درهم. 600 درهم فيها 8 لتر، يعني 8 لتر ديال كتهز 8 لتر. وهي زوينه كما قلت لكم ما شاء الله. فهي كطيب بسرعه وان شاء الله غندير لكم فيديو خاص الا بغيتم بطبيعه الحال ندير لكم فيديو خاص عليها. ندوزو دابا لهاد الاشوار هذه. فهي حتى هي تبارك الله زوينه زوينه بزاف. فراه جربتها. بالنسبه للربيع حنايا اللي عندنا مشكله ديال الربيع، فراه كتهاشر الربيع من داكشي كتخرجوا زوين بزاف. وبطبيعه الحال الا بغيتو ندير لكم فيديو عليها حتى هي ان شاء الله غندير لكم فيديو خاص عليها الا بغيتو. بطبيعه الحال خليوها لي في التعليق اسفل الفيديو. بالنسبه للنوعيه ديالها فهي كنز، ولا شفتوا فانا خديت الكاسرونه ديال كنز، ودابا الهاشوار ديال كنز فراهم تبارك الله زوينين زوينين بزاف. هاد النوعيه جربتها دابا 2 مرات، صدقات لي ما شاء الله. ماشي اشهار ماشي حتى شي حاجه، فراه هادو خديتهم فلوسي من مالي الخاص. هذه خديتها ب 230 درهم. بالنسبه للواط ديالها فهي كتاكل 400 واط، يعني الموتور ديالها ما شاء الله زوين وصحيح. وان شاء الله غادي ندير لكم فيديو خاص كما قلت لكم الا بغيتو بطبيعه الحال. فكتهاشي لنا البصله، الربيع، الفلفله، المطيشه، يعني بغيتو ديروا صوص طوماط. بالنسبه للكفته اللي بغيتو ديروا الكفته، الحوت، الدجاج، اللي بغيتو. فهي رائعه رائعه وما شاء الله خرجت لي زوينه. كنت خديت وحده اخرى من قبل ما صدقاتليش زوينه، ولكن هذه تبارك الله ما شاء الله كنصحكم بها. اللي بغات تشري هاشوار تاخدها. فقلت لكم الثمن ديالها 230 درهم. وبطبيعه الحال الا بغيتو فعندها الموس. بالنسبه للموس ديالها ففيه جوج ديال الريوس، جوج المواس، وهي راه ديال الزاج. وان شاء الله قلت لكم الا بغيتو بطبيعه الحال غادي ندير لكم واحد الفيديو خاص عليها الا بغيتو خليوها لي اسفل الفيديو. هنايا كما كتشوفوا خديت 2 قريعات ديال الزاج، العصير او الماء او لا، يعني كل اللي بغى كل واحد فاش كيستعملهم. خديتهم 260 وحده حتى هما 25 بجوج درهم، 25 درهم بجوج بيهم. وخديت هاد العصاره ديال الليمون او لا، يعني كنعصروا فيها الليمون الحامض، كل واحد مع دارين كل واحد باش كيستعملها. فهي حتى هي مفيده بزاف، زوينه وعمليه وكتهنيك بزاف ديال يعني كتستغلي الوقت. ما
زوينه بزاف. بالنسبه لل هنايا كنوصلوا نهايه الفيديو حبيباتي. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم، نتمنى نكون خفيفه ظريفه عليكم. والى عجبكم الفيديو ما تنساوش اللايك وبارطاج مع العائله والاصحاب، واللي مازال ما اشتركوا القناه تشتركوا القناه فيهم كويزين ام ولاء. وهنا وصلنا لنهايه الفيديو، كنقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله وبحول